عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نشارك معكم فيديو ديال اخر نهار ليا في طنجه. غندير معكم tour نهارنا كيفاش دوزناه اللي هو اخر نهار. هنا كيف كتشوفوا جينا البلاصة فين كيتباعوا التذاكر ديال الطوبيس اللي كيدير بك ال tour في جميع المعالم الاثرية اللي كاينه في طنجه، اللي معروفين منهم مغارة هرقل، كاب سبارتل، كاع البلاص فين كان السوق تاع اليهود وكل شيء. المهم هذا خاص غير بهذا الشيء، وفيه جولة ديال ساعة ونص حتى لساعتين، كيوقف كل 10 دقائق في شي بلاصة وكينزل كان 10 دقائق نزل دير التصاور ولا هادي، ولكن واخا هكاك ما كافيش، يعني خاص الواحد يرد البال، لان حنا وقعت بينا فاش نزلنا في كاب سبارتل ديك 10 دقائق ما دارش 10 دقائق، يعني 5 دقائق هكاك نزلنا فيها، جبنا دوره، يلا صورنا، لقينا الطوبيس هو مشى وجا واحد اخر، ركبنا حنايا في الاخر، لانه واخا يمشي عليك تقدر انك تاخذ الاخر، غير هما كيمشيو لك البلاص، لان الاخر كيجي déjà عامر وكياخذوا لك البلاص. يعني احسن بلاصة هو فيه هو انك تكون جالس الفوق، وتيكون حتى كاين البرد الفوق، اما لتحت ما كاين لا clim لا والو، وما كتشوف لا منظر، ما كتصور حتى شي حاجه. المهم علينا، هنايا بدات الدورة ديالو اللي حنا غاديين هنا كيف كتشوفوا حدا البحر، كينصوروا المناطق اللي دايرة اللي كاينه في طنجه الجبلية وهذاك الشيء. صراحة كانت تجربه رائعة في طنجه. صراحة كانت مدينة زوينه، غير هي كاين الغلا وخاص هاد العام هادي، يعني كلشي معاطي لطنجه، كلشي مشى ليها، يعني c'est normal غادي يكون زعما الاثمنه طالعين. انا هنايا عرفتي كي تشوفوا منخري كيبان لكم بالاحمر، قتلني البرد والحساسيه. هنا كنا دزنا على القصر ديال الملك، لان هو كان déjà تما، لان كان دوز الصيف تما في طنجه. عرفتي الدنيا كانت عامرة بالحراس، وعرفتي تما فاش ديك اللعبة بغيت غير نشوف المنظر من تما كيفاش داير، ما كاينش كيفاش تشوف، كلشي مغطي بالشجر. ديك اللعبة غابه باش تلحق تما لداخل وتشوفوا كيفاش داير. المهم علينا، هنا فاش كتركب في هذا كيعطيك واحد les écouteurs، كديرهم في ودنيك وكتلصقهم تما، وكتختار اللغة اللي بغيتي تسمع بها. حنا اخترنا العربية بطبيعة الحال. اللي كتكون عندك مرشده سياحية اللي كتقول لك، كتشرح لك كل بلاصة وشنو كاين. الصراحة شي حوايج ما كنتش انا عارفه كاع، يعني مثلا داك الحي باقي دوك الاحياء محافظين، دوك الاحياء تاع اليهود اللي الديور كل دار باقا بسميتها ديال الجدود القدام وداك الشيء. صراحة هذاك الشيء واعر، والمناطق خضراء رائعه، يا سلام. عرفتي خلي داك الجو ديالنا حنايا ضربهم الجفاف. هنايا الصراحة كلشي باقي واعر، كلشي خضر، البحر صراحة زوين، الجو بارد. هنا البحر فين كتلاقى المحيط الاطلسي مع البحر المتوسط، وكيبان لك الفرق فيه فاش كتكون كتشوفي مزيان، كيبان لك الفرق في واحد الجهة اللي هي نقية وواحد الجهة اللي كتبان لك هي موسخه. هنا وصلنا لهذيك الكاب سبارتل، هاد الكاب سبارتل اللي عرفتوها هي اللي مصوره في 4000 ريال. هاد المنارة هذه هي اللي مصوره في 4000 ريال. صراحة عرفتي شنو هنا واعر، وكنا ناويين نجيو ليها في العشيه، ولكن عرفتي شنو وصلنا مع دارنا وداكشي. من بعد تشوفوا في المدينة القديمة والشمس في المدينة القديمة بزاف. عرفتي دارنا تم، وصلنا العشية للدار صافي وحنا نطيحو KO. انا من بعد فقت مشيت عند الكوافور، صايبت شعري داكشي صافي، رجعت للدار دوشت بزاف وحنا نخرجوا. كنا بغينا نجيو لكن كان الوقت فات، وهما كانوا غيسدو مع 11 وحنا ما خرجنا حتى ل 8:30، يعني ما عندنا حتى شي معنى، لان خاصك تجي تبقى فيها الوقت ديالك كامل. عقبنا خرجنا غير في العشية هكاك تما وصافي. صافي هنا في الرجوع دزنا على مغارة هرقل. صراحة ما صورتهاش لانه ما صراحة ما ماشي نسيت وما جاتنيش على بالي باش انني ندخل نصور، وان كنا ديك القضية ديال اللعبة نديرو بالزربه باش ما يمشيش لنا عاوتاني الطوبيس. هنايا صافي سال ال tour، جينا صافي جينا بغينا نتغداو، جينا هنا للمرسى باش ناكلو الحوت fraîche، ولكن عرفتي شنو اللي بحالي انا عنده المناعة قليله، كليتو قتلني، ضرتني كرشي. هو صراحة كان زوين، ولكن كان الحوت باقي من جد ديال خارج من البحر، قتلني وصافي. من بعد ما سالينا كنا طلعنا المدينة القديمه. خدينا على حسب داكشي زعما ديال التقليدي. إيه هنا خدينا، مشيت لهذيك Las Campanas ديال القهوه، كدير جميع انواع القهوه، كطحنهم لك في البلاصه. صراحة كانت احسن قهوة شربت، واعرة ديال الارابيكا. وفي العشية خرجنا، كيف كتشوفوا تما درنا merienda. مشينا لواحد ال pâtisserie، فيه سناك، فيه pâtisserie وفيه قهوه. الصراحة شي حاجة زوينه، حتى الفكرة كانت زوينه. يعني انت مثلا فيك الجوع، غادي تتعشى تما، باغي تاخذ الحلوة غتاخذها من تما، sinon غادي دير سناك، زعما غدير حاجة خفيفة هكا، قهوه، داكشي. حنا خدينا تما جوج موهيتو وخدينا كل حاجة منها شويه. خدينا مثلا دوك les cigares، واحد فرماج، واحد بالكفته، واحد بالكروفيت، والاخرى خدينا ديك البسبوسه مسقيه، وخدينا flan caramel بال mangue، وخدينا واحد les baguettes مالحين حلوين بالشوكولاته، درنا بهم merienda. ومن بعد داك واحد الساعة ونص مشينا تعشينا. إيه راك شفتوا العشاء ديالنا اللي خدينا. إيه وصافي، دوزنا serata هكا. إيه كان اخر نهار لينا، صافي نتوادعوا مع طنجه ونقولوا لها بسلامه. دازت الصراحة داز نهار زوين من غير العيا وداكشي، ولكن صراحة داز داكشي واعر. نتمنى يكون عجبكم الفيديو وشرحت فيه داكشي اللي كاين، ما بغيتش نطول الهضرة بزاف. يلا بسلام عليكم.